السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة راجع لكم فيديو جديد. هنعمل مع بعض طريقة حلوة جدا وسهلة وبسيطة وخطيرة بجد. هسهل عليكي انك انتي ما تشويش بره السمك وهتشويه هنا في البيت بأسهل طريقة، وهيطلع طعمه حلو جدا ومش هيطلع محروق ولا هيطلع لازق، وهيطلع زي اللي بنجيبه بالظبط. طبعا علشان خاطر الناس اللي بيبقى بعيد عنهم الاماكن بتاعة الشوي او الشوي بيبقى غالي عليهم، فاحنا هنوفر مع بعض وهنعمله بطريقة حلوة جدا وسهلة وبسيطة وبيتي قوي. تابعي معايا الفيديو للاخر، وما تنسيش لو عجبتك الفكرة تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس علشان تشوفي كل جديد بقدمه هنا في القناة. بصوا بقى، اول حاجة بنبدأ بيها ان احنا بننقي السمك هيكون حجمها متوسط، ما تكونش كبيرة قوي ما تكونش صغيرة قوي. بس لو حابة انك انتي تشوي سمك صغير مفيش مشكلة خالص، حتى لو كبير برضو هيستوي معاكي وهيبقى حلو جدا. اهم حاجة بقى انك انتي تغسلي السمك كويس جدا مكان ما بنكون شاريينه، مكان الايدين وكل الحاجات بقى الشيل والحط والحاجات دي. تغسلي السمك كويس جدا وتصفيه من المية وخلاص. احنا عايزينه مبلول، مش عايزين ان هو يكون ناشف. هنجيب الصينية او الصاج مثلا بتاع البسكوت او اي صينية انتي بتستعمليها. ممكن تستعمليها في الشوي. لو خايفة على الصينية بتاعتك ممكن تفرشي ورقة فويل، بس اللي انا هقولك عليه ده اساسي معاكي في اي حاجة بقى هتشوي فيها. هتجيبي شوية زيت كده متوسطين، هتفرديه كده الزيت، مش عايزين كتير. يعني احنا عايزين مثلا معلقتين. المهم ان الصينية تكون عليها كلها زيت، ده شرط علشان السمك ما يلزقش معاكي في الصينية او الصاج اللي هتعملي فيه. وبنجيب بقى ردة. هنا الردة بتاعتي كانت ناعمة ما كانتش خشنة، بس دي اللي كانت متوفرة عندي. هو يستحسن طبعا ان الردة تكون خشنة شوية. هبدأ بقى اني احط ردة بكمية كويسة على السمك كده، وتغطيها كلها وما تبقاش فيها حتت مكشوفة علشان خاطر السمكة نفسها ما تتلسعش مننا. هتعملي بقى كل الكمية اللي عندك. وطبعا انا هنا ما نضفتش السمك. لو حابة ان السمك تنضفيه ممكن تفتحي بطنه من غير ما تشيلي الزعانف ولا تشيلي الراس، بس بتفتحي البطن وتنضفيه كويس جدا بالمية من جوه، وتشيلي كل الاحشاء بتاعتها وبعدين تغسليها وتبدأي هتعملي نفس الطريقة. المهم انك هتتبعي كل الخطوات اللي جاية، بس طريقة التنظيف بتاعة السمك دي ترجع لك. انا حابة اني اعمل السمك وهو مقفول. اهم حاجة انك تغطيه كويس جدا بالردة زي ما انتي شايفة كده. طبعا لو عايزة ترشي شوية من الردة كده فوقيه علشان خاطر ما يبقاش مكشوف على النار، مفيش اي مشكلة، وبرضه هيطلع معاكي السوا حلو جدا. عملت كل الكمية زي ما احنا شايفين، وهترصيه كده. ويا ريت ما تحطيش سمكة على سمكة علشان خاطر كل سمك ياخد نفس السوا بالطريقة اللي احنا هنعملها. كمان هعمل معاكي خلطة حلوة جدا تخلي السمك بتاعك زي بالظبط اللي بتشتريه من بره، وطبعا ضامنه نضافته، طبعا ضامنه كل الحاجه اللي هتحطيها. الحاجه بتتعمل في البيت بتوفر معاكي كتير، بما ان احنا في ايام صعبه وكل حاجه غاليه، فبنحاول نوفر على قد ما نقدر علشان خاطر يعني تظبطي ميزانيه بيتك. والطريقه دي اسهل طريقه لشوي السمك. هتوفر معاكي الزيت، هتوفر معاكي حاجات كتير ممكن تستعمليها وانتي بتعملي. لو مثلا سمك مقلي مثلا، او لو عايزة تعملي سمك صيادية، هتوفري كتير. وبصراحة طريقة صحية جدا جدا وهتكمل وهتعجبك جدا. بصوا بقى، هنا كده انا خلصت كل الكمية بتاعتي، وانا رحت ولعت الشواية بتاعة الفرن. طبعا كلنا متعودين ان الشوي بيبقى مثلا الشواية بتبقى تحت السمك، فهنا بقى الطريقة بتاعتي مختلفة تماما عن كل الطرق اللي كنتي شفتيها قبل كده. هنا انا برش شوية ردة كده على الوش علشان خاطر يعني السمك ما يتلسعش معايا. ولعت الشواية بس بتاعت الفرن من فوق، وهاخد السمك وهدخله على طول الفرن. زي ما هنشوف كده الشواية بس هي اللي ولعة، ومولعاها على اعلى درجة، مش موطيها ولا حاجة. لازم تكون الشواية تكون عالية علشان خاطر زيها زي النار اللي بتبقى في الشواية العادية بتاعت الشارع.
زي ما انت شايفة كده السمك ابتدى ان هو يتلسع شوية، اللي هي الردة بتاعته تبتدي تتلسع شوية، وهو ده اللي احنا عايزينه. بنبدأ نقلبه الناحية التانية، بس دي ما بتبقاش اول مرة هتقلبيه، يعني هتقلبيه كذا مرة. بتقلبيه الناحية التانية اللي هي لسه نية، وهتبدأي انك انتي تسيبيه. هيقعد ما بين القلبة والتانية مثلا 7 دقايق، طبعا مع المتابعة ودرجة حرارة الفرن بتاعتك او درجة او قوة الشعلة بتاعتك. مش كل البوتاجازات بتبقى الشعلة بتاعتها مظبوطة زي بعض. هنسيبه بقى ونقفل عليه شوية، وهنبدأ ان احنا نتابعه. وفي الوقت بقى اللي هو بيستوي فيه السمك وبيتشوي في الفرن، هنبدأ نحضر الدقة الجميلة بتاعتنا بتاعت السمك. وهنا هتدقي توم بكمية معقولة، حوالي 7 فصوص توم، وهتدقي معاهم قرن فلفل يكون حار او بارد على حسب ما بتحبي، بس بيخلي ريحة السمك حلوة جدا. ممكن تستغني عن القرن الحامي وتحطي معاها هريسة شطة لو متوفر عندك. بتجيبي مية بكمية تغطي السمك بتاعك، وهتجيبي بقى الكزبرة والكمون. هتحطي معلقة صغيرة جدا من الكزبرة ومعلقة صغيرة برضو من الكمون، وهتدوبيهم في المية كده اللي هنحضرها علشان خاطر نسقي بيها السمك اول ما يطلع معانا من الفرن بعد لما يتشوي. هنا بقى انا كنت محضره شويه بتنجان، قليتهم زي ما انتم شايفين، عاملاهم مكعبات صغيره، وخدت من الدقه بتاعه اللي عاملاها للسمك، خدت منها قبل لما احطها طبعا في الميه. وهنا كنت عامله سلطه بنجر علشان خاطر تبقى اكله متكامله. هاخد بقى الدقه بتاعتي بعد لما السمك طلع على طول من الفرن، الدقه تعمل تش كده اول ما يطلع معاكي من الفرن، واخد درجة سوا مظبوطة، وبجد طعمه وريحته تحفة جدا. اتمنى الطريقة تكون عجبتكم وتعملوها، واشوفكم على خير في وصفة جديدة، وما تنسوش اللايك، وسلام.